الا كنتي في المغرب خدام ولا ما خدامش وعندك غير التليفون ولا عندك حتى البيسي وكتشوف الناس كيهضروا على الربح في الانترنت ولكن انت ما عمرك دخلتي حتى ريال، فراه اليوم غادي نبارطاجي معاك واحد الخطه واقعيه اللي غتخليك تدخل اول 1000 درهم ديالك في الانترنت بلا كثره المجالات وبلا ما تبقى تالف ما بين 50 مهاره. اليوم في هذا الفيديو غادي نبارطاجي معاك واحد الرود ماب، واحد خارطه الطريق، وغادي نوريك شنو هما الحوايج اللي باقي عليهم الطلب اللي من الاحسن انك تعلم لهم في 2026، وغادي نوريك واحد الاخطاء اللي لا داعيه انك تعاودهم. اذا كتشوفنا اول مره قبل ما نبداو ما تنساش دير سبسكرايب، دير لايك للفيديو، تفاعل مع هذا المحتوى المفيد في التعليقات باش يبدا يطلع لك محتوى احسن منه. ونبداو. المشكل ديال الناس اللي ما كيربحوش في الانترنت اليوم هو ماشي حيت ما كاينينش فرص، ولكن المشكل ديالهم هو راه كاينين فرص بزاف. باش كيدخلوا اليوتيوب ولا التيك توك ولا الفيسبوك كيلقاو شي كيهضر على المحتوى، شي كيهضر على الفريلانسين، شي كيهضر على الاي اي، شي كيهضر على ليكوم، شي كيهضر على الدروب شيبين، وفي الاخير كيخرجوا تالفين ما عارفينش راسهم شنو يبداو وشنو يديروا. بمعنى اليوم راه ما خصكش موتيفاسيون، اللي خصك هو بلان، هو خارطه الطريق اللي غير غتبعها وغدير ليكزيكسيون، ومن طبيعه الحال غادي تقضي غرض. الحقيقه والخطوه الاولى هي باش تربح في الانترنت ما تبداش، ما خصكش تبدا. انا تنقول لك ما تبداش في عشرات المجالات في نفس العام، ما تجربش 10 طرقان في نفس العام. راه ما يمكنش تلقى المونيتيزاسيون في عشرات المجالات ولا 10 المهارات، ما يمكنش تولي خبير في 10 المهارات. الا بغيتي تبدا ما تبداش اليوم التريدينغ، غدا لكم السيمانه الجايه تفتح واحد لاشين يوتيوب تعود دير فيها المحتوى 15 يوم ولا الشهر الجاي تبدا ديزاين بالاي اي. راه باش تربح في الانترنت الشباب خصك تخصص في مهاره واحده، اعطيها 3 سنين، اعطيها عامين، اعطيها عام، اعطيها على الاقل 6 شهور عاده باش تحاسب راسك باش تشوف واش حليتي فيها عينيك ولا لا. الخطا الاول اللي ما تيخليش الشباب اليوم يمونيتيزيو حتى شي مهاره حيت تيبغيو الربح السريع وتيبغيو يجربوا 4 المهارات ولا 5 المهارات وتيقولوا انا نبدا نجرب تصدق. خصك تخصص. التخصص هو باش كتعطي قيمه في مهاره واحده، وباش تعطي قيمه في مهاره واحده خصك تعطيها الموارد المتاحه كلها هي غير الوقت والطاقه ديالك. الا حطيتيهم في واحد المهاره فراه من طبيعه الحال هذا الشيء غادي يساعدك انك تفهمها مزيان وتعطي فيها واحد القيمه وتبدا تربح. بمعنى اول خطا هو ما تبداش في 4 المجالات ولا 2 ولا 3 ولا هكا، بدا مهاره واحده. ودابا غادي نوريك كيفاش غتختار المهاره وشنو هما احسن المهارات اللي عليهم طلب من هنا لقدام. وملي انت ولا انت مبتدئين بمعنى كتقلبوا على اول 1000 درهم ديالكم في الانترنت، فراه كاينين 3 المهارات اساسيه واقعيه ما ساهلينش بزاف وماشي صعاب بزاف، ممكن اي واحد فيكم يبدا بهم ويربح اول 1000 درهم ديالو في الانترنت. الاولى هي سيرفيس ولا خدمات عن بعد. غتختار شي حاجه ديرها للناس عن بعد بالبي سي ديالك ولا حتى بالتليفون ديالك كبدايه. غدير الناس مثلا كتابه المحتوى عن بعد، دير لهم المانجمنت ولا تسير هذوك صفحات التواصل الاجتماعي، دير لهم الديزاين نتاع هذوك تامبنيلز سميتهم بالعربيه، ما عرفتش اللي عارف يقولها لنا بالعربيه، هذوك الصور المصغره. دير للناس اي خدمه كيف ما بغات تكون بالذكاء الاصطناعي، دير لهم الترجمه بالذكاء الاصطناعي. وهنا فايت لينا هضرنا في هذه القنوات ولا في هذه القناه عفوا على بزاف المشاريع اللي ديرهم كفريلانسر، وهضرنا على منصات اللي فيهم دير هذه المشاريع هادو وهذه الخدمات نتاع سيرفيس عن بعد. ومن طبيعه الحال اللي دخل القناه راه غادي يلقى هضرنا على ورك ريموتلي، هضرنا على فريلانسر دوت كوم، هضرنا على تولوكا اي، هضرنا على كي ورك دوت كوم، منصات كبار اللي فيهم الملايين نتاع الفرص يوميه. ومن طبيعه الحال كاينين فيديوهات في هذه القناه فين هضرنا على كيفاش تسجل في هذوك المنصات، كيفاش تصيفط للناس ميساجات، بمعنى كيفاش تبراتيكي. اول حاجه تقدر ديرها هي الخدمات عن بعد. اشنو خصك باش تبدا؟ غتختار مهاره واحده، حاجه واحده ديرها، غتمشي غتلقى واحد البروفيل في شي منصه فين غتعطي قيمه، فين كاينين الناس اللي كيقلبوا على ديك المهاره. الله يجعلها تكون انستغرام، وغيخصك دي زيكزامبلز ولا يخصك نماذج نتاع ناس قالت لهم هذاك الشيء ولا غتبدا دير راسك. الا اختاريتي الديزاين غتبدا تجينيري الديزاينات، الا اختاريتي المحتوى غتبدا تصنع المحتوى الراسك. وهنا باش تلقى كليان غتصيفط للناس في هذوك المنصات نتاع الفريلانسين ولا غتصيفط للشركات. الا اختاريتي مثلا دير ليد جينيريشن ولا تلقى الادس للشركات غتختار تصيفط لهم في انستغرام في الصفحات ديالهم، ولا الناس صناع المحتوى الا اختاريتي انك قالت لهم التامنيلز تصيفط لهم في الانستغرام ديالهم ولا فيسبوك ديالهم الى اخره. بمعنى غتختار مهاره غدير زيكزامبلز
نماذج باش الناس يشوفوهم في البروفيل ديالك ولا في لاباج ديالك، ومن طبيعه الحال غتحاول دير الاوتريتش ولا تصيفط للناس باش يعرفوك راه كاين، ولا تقدر كاع تلقى الادز باش من طبيعه الحال تلقى كليان. اول واسهل حاجه تقدر ديرها باش دير اول 1000 درهم ديالك هي الخدمات عن بعد. وكل واحد فينا اليوم اذا استغل الذكاء الاصطناعي وعطاه المعلومات ديالو يعطيك الذكاء الاصطناعي سورتو شات جي بي تي وكلود تيعطيوك شنو هي المهاره المناسبه للبروفيل ديالك، خصوصا الناس اللي ما عندهمش مع الهضر بزاف مع الناس وما باغينش يبينوا وجههم الى اخره. راه من طبيعه الحال غتبداو بالخدمات عن بعد، ومن طبيعه الحال هنا غديروا اول 1000 درهم ديالكم في الاونلاين. الطريقه الثانيه اللي بها اي واحد فينا يقدر يدخل اول 1000 درهم ديالو في الانترنت هي الكونتنت والبراندين. اي واحد فينا اليوم عنده غير التليفون راه يقدر يبدا يصنع المحتوى، وراه يقدر يبارطاجي ليكسبيريونس ديالو مع الناس. ماشي بالضروره تكون عالم باش تصنع المحتوى، ماشي بالضروره ثاني تبارطاجي واحد المحتوى تافه باش تما صنع ديال المحتوى، وماشي بالضروره تبين وجهك الا بغيتي تقاد المحتوى. راه كاينين فيسليس شانلز الناس اللي كيربحوا فلوس كثيره بالفيسليس شانلز، هذوك القنوات اللي ما تيبينوش وجههم من طبيعه الحال. وإلا بديتي كتصنع المحتوى راه ممكن تربح 1000 درهم ديالك من الافيليشن، تهضر على المنتوجات ديال الناس وتحط الروابط باش يدخلوا لهم الناس ويشريوهم، تقدر دير سبونسورشيبس تهضر على منتوجات ديال الناس ودير لهم التسويق من طبيعه الحال باش يتشراو، دير البارتنرشيبس من طبيعه الحال مع الناس ومع الشركات، ودير منتوجات رقميه. الى عندك منتوجات رقميه تقدر الا بديتي كتصنع المحتوى وتجمعوا عندك الناس اللي مهتمين بواحد التيم تبيع لهم منتوجات رقميه. بمعنى راه كاينين طرق بزاف انك تبدا المحتوى وتربح 1000 درهم ولا اول 1000 درهم ديالك قبل ما توصل للنيفو نتاع المونيتيزيشن اللي غتبدا تربح به فلوس مثلا من يوتيوب ولا من ميتا ولا من منصات واحدين اخرين. بمعنى اهم حاجه في صناعه المحتوى هي نكونوا مقتنعين بالله راه بغينا نبارطاجيو واحد الاكسبيريونس مع الناس، نعطيو لراسنا الوقت ونديروا في بالنا باللي راه المحتوى راه ماشي غير ادسنس، راه ماشي غير الاشهارات هي باش غادي دير المحتوى ولا باش غادي تربح في صناعه المحتوى. راه كاين ما لا يعد ولا يحصى نتاع الامكانيات انك تربح في صناعه المحتوى. راه يكفي الناس يعرفوك بهذيك المهاره اللي عندك، الناس يعرفوك بهذاك البروجي اللي عندك، الناس يعرفوك بهذيك الحاجه اللي كديرها. فراه من طبيعه الحال راه هنا غادي يكونوا عندك كلاينتس بزاف، غادي يكونوا عندك زبناء بزاف، ومن طبيعه الحال غادي تمونيتيزي من بعد وغادي دير بارتنرشيبس من بعد وغادي تستافد. بمعنى ثاني طريقه باش نديروا اول 1000 درهم ديالنا هي غادي نختار واحد التيم، واحد الحاجه اللي كنفهموا فيها ولا ماشي بالضروره نكونوا فيها خبراء، بمعنى نقدروا نختاروا واحد الحاجه اللي حنا كنبحثوا اننا نطوروا فيها راسنا ونبداو نبارطاجيو داكشي اللي كنعرفوه مع الناس ونبداو نقلبوا في نفس الوقت. بطبيعه الحال بالكونسيستنسي الا بقينا بالاستمراريه وبقينا في واحد النيش واحد المهاره وحده كنهضروا عليها ولا واحد الموضوع واحد كنهضروا عليه، فراه بطبيعه الحال غادي نربحوا اول 1000 درهم ديالنا بلا ما نتسناو 6 شهور بلا ما نتسناو عام باش تمونيتيزي لنا المنصه. كاينين الناس اللي كيربحوا فلوس كثيره بلا مونيتيزيشن، وكاينين من طبيعه الحال بالنسبه لي كاين واحد الصفحه فيسبوك اللي ما عمرها تمونيتيزات ولكن قدرت بها نطلع اوشين كونيكت دوت كوم، قدرت بها نبيع منتوجات رقميه الى اخره، وقدرت بها من طبيعه الحال نطلع منصات واحدين اخرين ولا صفحات واحدين اخرين اللي ولاو هما تمونيتيزاو. بمعنى الرباح في صناعه المحتوى راه ماشي هي المونيتيزيشن، راه كاينين بزاف الطرق اللي اي واحد فينا ممكن يبدا يبقى كونسيستنت راه غادي يمونيتيزي من طبيعه الحال. الطريقه الثالثه اللي بها اي واحد فينا ممكن يجيب اول 1000 درهم ديالو في الانترنت وبسهوله هي المبيعات، سيلين اونلاين. انا ما عندي منتوج، ما عندي مهاره، ما كنعرف والو، ولكن كنعرف واحد كيبيع هذا البرودكت. غادي نمشي غادي نصورو غادي نقلب على هذا البرودكت غادي نشوف الثمن ديالو وغادي نحاول نقاد واحد الصفحه ولا واحد لاشين يوتيوب ونبقى نهضر على هذا البرودكت ونقدر نصورو ونطلق الادز باش نبيع هذا البرودكت. من طبيعه الحال الا قدرت نلقى كليان لهذا المحل اللي كيبيع هذا البرودكت كنربح كوميسيون. كاينين شركات اللي كيقلبوا على الليدز. شنو هما الليدز؟ هما الناس اللي فلاسيبل ولا الناس اللي انتريسي بهذاك المنتوج. الا قدرت نلقى للناس كليان واخا انا ما عنديش منتوج ما شاريش ما مستوكي ما حتى شي حاجه، نقلب المالين البيسيات على شي واحد من طبيعه الحال يشري عندهم بيسيات، نقلب لاي حاجه اي واحد كيقلب باش يبيع شي منتوج نحاول نتوسط بينه وبين من طبيعه الحال الناس اللي غادي ينفعهم هذاك المنتوج. الا قدرت نبيع اي منتوج واحد فرا نقدر نبيع اي منتوج. الا زعمت حنا في اوشين كونيكت دوت كوم كنبيع واحد السيرفيس، ما كننتجوش السيرفيس، ما كنديفلوبوش هاد لي زابس، حنا غير تنديروا بحال غوفوندور نتاع السيرفيس. بمعنى اي واحد جا عندنا من الكليان اللي كنخدموا معاهم وقال لنا راه غادي نجيب لكم كليان
راه من طبيعه الحال كنعطيوه دي كوميسيون، وكنعطيوه دي كوميسيون على اي مره خدا عندنا الكليان ديالو. بمعنى راه كاع لي بيزنس في العالم راه كيقلبوا غير على باش يبيعوا، حيت البيع هو اللي فيه الفلوس. اي بيزنس كيدير الفلوس غير فاش كيبيع. معنى تعلم تصور منتوج وتحاول تبيعو، وباش تبيعو غير خصك دير عليه واحد، تهضر عليه شويه، تهضر على المنافع ديالو، دير عليه بوستات، تحطو في ستوريات. الا زعمتي كاع تطلق الادز، هنا من طبيعه الحال غتربح فلوس. وما محتاج كيما انك تخترع ولا انك تستوكي البرودوي، غير حاول تكونيكتي الناس اللي كيبيعوا هذا البرودوي هذا مع الناس اللي ينفعهم، راه من طبيعه الحال غيتوحد كوميسيون. دابا السؤال المطروح هو كيفاش تختار المهاره المناسبه لك. خصك تعرف بلي المهاره المناسبه لك ماشي هي اسهل مهاره، وماشي هي المهاره اللي بالضروره شفتي الناس كيهضروا عليها. المهاره المناسبه لك باش تعرفها خصك تشوف انت واش شخصيه اللي عزيز عليها الكالم وما تبغيش تهضر بزاف، الشخصيه هذه ديال البي سي وديال الخدمات عن بعد. واش انت شخصيه اللي بغيتي تهضر مع الناس وتعيط لهم ويقطعوا عليك من طبيعه الحال يرفضوك الى اخره. كانت هذه الشخصيه هذه اللي تقبل الانتقادات ولا هكا، راه من طبيعه الحال تقدر دير المحتوى ولا تقدر دير المبيعات. بمعنى ما تقلبش على اسهل مهاره ولا اسهل طريق، قلب على المهاره المناسبه لك واستغل الذكاء الاصطناعي. راه غادي يعاونك بزاف، راه ولاو عندنا بزاف الحوايج اللي نقدروا نستغلوهم. الا اختارينا المهاره المناسبه لنا، الخطه ديال 30 يوم راه نطيح فيها ماشي غير 1000 درهم الاولى، راه تقدر تطيح فيها 10000 درهم، خصوصا الا اختاريتي المبيعات ولا الا اختاريتي الكونتنت وصدق لك شي برودوي ولا شي فيديو ودار بوم واخا في الشهر الاول ديالك. فراه من طبيعه الحال يقدروا يجيوك عروض نتاع مستشارين ولا نتاع بارتنرشيبس ولا نتاع انك تبيع شي منتوج بالمحتوى ديالك. بمعنى كل شيء ممكن، اهم حاجه هي تكون مهاره مناسبه لك، واهم حاجه هي تبدا وتبقى مستمر في مهاره واحده. دابا الخطه نتاع 30 يوم شنو غادي ندير؟ في الاول ديالي انا شنو غادي ندير؟ اول يومين 3 ايام غادي غير نقلب على شي مهاره مناسبه ليا، وغادي نستغل الذكاء الاصطناعي باش نعرف بلي هذه المهاره هذه عندها مستقبل. ثاني حاجه 3 ايام الثانيه في السيمانه الاولى غادي نحاول ندخل اليوتيوب يوميا في الصباح وفي العشيه باش نتعلم الماكسيموم بوسيبل من هذه المهاره هذه وباش نتعلم الخطوط العريضه. السيمانه الثانيه غادي نقاد شخصيه رقميه. الا اختاريت المحتوى غادي نمشي نقاد شي يوتيوب. الا اختاريت الفريلانسين غادي نمشي نسجل في المنصه اللي بغيت نبيع فيها السيرفيس. الا اختاريت المبيعات غادي نمشي نختار المنتوج اللي بغيت نبيعه وغادي نمشي من طبيعه الحال نسجل في المنصه على حساب لاسيبل ديالي وعلى حساب البرودوي اللي اختاريت نبيعه. السيمانه الثالثه هي غادي نحاول ندير واحد لي فورت باش نوصل للناس. الا كنت كنبيع منتوج راه نصورو، نحاول نطلق الادز. الا كنت غير فريلانسر راه من طبيعه الحال غادي نحاول نصيفط ميساجات للناس باش يخدموا ولا باش يعطوني خدمه باش نقاد لهم هذيك الخدمه عن بعد، ونبقى مستمر. السيمانه الثالثه وراه من طبيعه الحال فراه غادي يجيو الكلاينت الاولين وراه غادي نبدا من طبيعه الحال المونيتيزي. حجر الزاويه هو نختار مهاره واحده ونبقى فيها ونبدا نطبق اي حاجه تعلمت ليها، ما نبداش غير نستهلك المعلومه بوغيا. ومن طبيعه الحال بالاستمراريه راه غادي نمونيتيزيو. قول لي في التعليقات شنو هي المهاره اللي مناسبه لك، غادي نبارطاج معاك الروابط المهمه حيت كنقرا كاع التعليقات ديالكم. الشباب اللي باغيين يدخلوا المجتمع الرقمي ديالنا غتلقاو الرابط في اول تعليق في فيسبوك، وغتلقاو الرابط في الديسكريبشن فيه ولينا تنديروا مباشرات. والشباب اللي باغيين يتواصلوا معايا ديريكتومون راه يتواصلوا معايا من انستغرام ولا من المجتمع الرقمي ديالنا. لافونتاج نتاع المجتمع الرقمي هو راه كتاخذ منتوج تيكون واحد الاشتراك رمزي، ومن طبيعه الحال كيجمعك مع الناس، كدير فيه كونيكشنز مع الناس اللي مهتمين بنفس المهاره ولا الناس اللي مهتمين بالاونلاين. بمعنى هذا راه كتكون واحد الاستفاده متواصله. الا بغيتي تاخذ المنتوجات الرقميه ديالنا غادي يختصروا عليك الوقت، حتى هما هاد القرابط ديالهم في الديسكريبشن ولا في اول تعليق في فيسبوك. الا مازال ما تابونيتيش تابونا. الناس اللي عندهم صاحبهم تالف ما عارفش راسو من رجليه وما عارفش منين غيبدا، بارطاجوا مع هذا الفيديو. وتحياتي.